كما كتشوفوا معايا الدار عندها جوج ديال الواجهات، فيها السفلي وجوج ديال الطبقات، يعني كتسمى فيها ثلاثة ديال البارتمات. السلام عليكم خوتي العزاز، كنتمنىكم تكونوا مزيانين بخير وعلى خير. كنشكركم على التتبع ديالكم معنا في قناة Immobilier Tanger. اليوم جبتكم اخوتي العزاز هاد الدار كتواجد منطقة مسنانه طنجه. الدار فيها ثلاثة ديال الطبقات، يعني السفلي وجوج ديال الطبقات. كل طبقه فيها سكنه، فيها جوج د بيوت، الصاله والحمام والكوزينه نفس الفصاله. هنا كاينه الحمام، هنا كاينه وسط الدار، en face معنا كاينين جوج د بيوت، واحد بيت الاطفال وواحد بيت كبير. هاد الدار اخوتي العزاز دار ملكية عدليه، المساحة ديال الارض 50 متر، وفوقي كتزاد المساحة ديال البالكون من جوج ديال الاتجاهات. الدار عندها جوج فرشادات، معمولة مشروع ديال الكرا، بغيتي تشريها تسكن فيها، ولا بغيتي تستثمر فيها من الكرا ولا تسكن فيها اللي بغيتي. خليكم معايا في الفيديو باش غادي نصوروها ونعطيكم المعلومات كلشي بالتفاصيل اخوتي، وغنخليكم الرقم الهاتف فيه الواتساب الا كان شي شاري معقول مرحبا. يعني كل طبقه فيها جوج د بيوت، الصاله الحمام كوزين. هذاك الطابق الارضي، دابا نطلعوا للطابق الاول. بسم الله، هذا الطابق الاول، en face معنا كاين الحمام اللابابو ديالو مجهز. هنا كاينه كوزينه مزلجه من الورنيه ديالها. الدار خصها غير الماء والضو، مولاها دافع على الطلب ديال الماء والضو. هنايا كتزاد المساحة ديال ال balcon. En face معنا كاين جوج ديال البيوت، هنا كاين وسط الدار. يعني الدار فيها ثلاثة ديال البارتمات. منطقة مسنانة طنجة، قريبة جميع المرافق العمومية، قريبة كلشي حدا باب الدار قريب. مولاها عاد كمل la finition ديالها. انا خوتي العزاز هذه الدخلة الرئيسية، تما كاينه كوزينه، هنايا كاينه الحمام، هنايا وسط الدار جوج د البيوت، نفس الفصاله اللي كاينه في الطابق الارضي كاينه في الطابق الاول والثاني. تعمل شي مشروع ديال الكرا مطلوب بزاف هاد المنطقة هادي، تكريها في النهار. هادي مولاها عنده الغرض يبيع، الا كان شي واحد معقول فلوس ديالو واجدين كاش، تكاتب تدير الوريقات ديالك، دير السويرتات ديالك، والله يسهل عليك. مولاها شرا الطابق الارضي، يعني شرا السفلي وزاد بنا فوقي جوج طبقات. هاد الطبقات اللي كتشوفوها اخوتي هادو كاملين جدادين، عمرهم ما سكنوا. دابا غادي نطلعو للبارتما الثالثة. طالعه هاد الدروج كاملة، المهم الدار كاملة مفينيه بالزليج، طالعه هاد الدروج كاملة بالكريفي ديالها، كلشي جديد. هادي البارتما الثالثة كذلك نفس الفصاله، كوزينه، هنا كاين الحمام، هنا خوتي العزاز كاينه وسط الدار جوج د بيوت en face معانا، وفوقي كاينه السطح، واحد البيت في السطح، يعني ثلاثة ديال البارتمات وبيت في السطح. الدار ملكية عدليه ماشي محافظة، ملكية عدليه، كتواجد منطقة مسنانه طنجه. هذه الثمن ديالها 80 مليون، فيها شي بركة المفاهمه. غادي تعمل مشروع ديال الكرا، هادي كل طبقه تكريها واحد 1700 درهم في الشهر، تستثمر فيها خير. مشروع ديال الكرا واعر خير، ها كلشي باقي جديد كما كتشوفوا، بارتما دار جديدة غزاله تبارك الله. يعني نفس الفصاله، كل طبقه فيها جوج ديال البيوت، الصاله، الحمام، كوزينه. مساحة الدار 50 متر، وفوقي كتزاد مساحة بالكون، وفوقي كاينه واحد البيت في السطح. الثمن 80 مليون، فيها مفاهمه. هانا خوتي العزيز، الدار كتواجد في مسنانه، يعني قريبا كلشي عندك قريب هنا. هانا خوتي العزيز، هنا كاينه واحد البيت في السطح كما كتشوفوا معايا. هنا الدار عندها جوج فرشادات. اليوم الجو ديال الشتاء الله يرحمنا. المهم الدار قريبا كلشي، مسجد، السوق، المهم الدنيا عامرة تبارك الله، الحومه عامرة وساكنه. بهذا الاتجاه هذا الحيط مطلع من تما، الا بغيتي تكمل شي نص سكنه في السطح. ما نطولش عليكم الفيديو، السلام عليكم.